السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بارك على واشركم، ياك كلشي مزيان على خير. دابا اليوم غنصاوبو التريد ان شاء الله. غنقاد التريد لداريت، ولكن غنقادو بريستيج، يعني المناسبات الاسبوع حتى هو كيكون زوين. دابا نصاوبو بطريقه سهله ومبسطه، واي وحده بغات تقادو غتقادو ساهل ماهل. يلا بسم الله. عندنا درت انا 4 جبابن ديال الدقيق الفورس، ما درت فيه لا قمح لا والو، ديريكت الفورس. كندير معلقه ديال الملحه صغيره، نص معلقه ديال سنيده، شويه غير راس المعلقه، وهادي ديال الخرقوم ديال الزعفران، ضامه الزعفران، ومعلقه السمن صافي، والماء. كنعجنو دابا غير هو باش ما تعجن بكري وبقات العجينه في سوبيره او في بلاستيكه تيبقى صابر، يعني ما غاديش تقطع عليك العجينه ملي تكوني انت كتخبزيه، ملي تكوني غطيبيه في المقله. فرت هادي هكا، ندير هاد السمينه ديال المليحه كيجي زوين. صافي كنعجنو بحال هكا، ما غاديركيش بزاف، يعني غتجمع العجينه صافي غديريه في سوبيره. وباش ما بات يعني تقدري تعجنيه بالليل وتخليه حتى الصباح وتخدمي به، كتصبح العجينه رطبه ومنسجمه مع بعضياتها، او تعجنيه الصباح بحال دابا عجناه مع الصباح بكري. نعجنو وغنرقد الدجاج وغنخليه حيت انا غنديرو حتى العشاء، غنديرو ان شاء الله. صافي من بعد العجينه ما جمعتها مزيان، ها هي كيف ندير لها. صافي درتها دابا في سوبيره، غنحطها في الثلاجه حتى العشيه عاد نبدا نطيب فيه. غنشرمل دابا الدجاج حتى هو غنديرو في سوبيره ونحطو في الثلاجه حتى العشيه حتى هي. بسم الله. نبداو في العطريه. غندير معلقه ديال المساخن، هادي على حساب اللي بغا يديرها غيديرها، اللي ما بغاش يعني ما كياكلش المساخن او سميتو ما يديرهاش، يعني يدير واحد نص معلقه القرفه، نص معلقه يعني شويه، معلقه كبيره ديال الشكنجبير، معلقه صغيره ديال القزبر اليابس، معلقه كبيره ديال الخرقوم، ضامه البنه ديال الخرقوم حتى هي، ديال الزعفران تيقولوا الزعفران الحر ما عنديش انا، معلقه السمن، ومعلقه الهريسه الخضراء، يعني ديك اللي مطحونه الهريسه تكون خضراء، كتعطي واحد اللذه واحد المذاق واعر، يعني ما كتكونش الحروره ولكن البنه ديالها زوينه. صافي كاسه الزيت، زيت العود حتى من بعد غندير هاد الكاس ديال الماء. غندير دابا الخرقوم والشكنجبير بالقزبر اليابس، وقلنا هاد سميتو المساخن. ندير هاد الطعمه حتى هي، حيت المساخن كاين اللي ما كيقدش عليهم، كاين اللي كيديرهمش، فماشي بالضروره ديروهم، اصلا كيجي بنين. والمساخن حتى هما كيعاونوا، غير بحال هكا ملي تيكون الواحد
ملي تكون الفيسه في الدار او ضروري كديري المساخن باش كيتسنى تريد ديال النفيسه ديال المراه اللي والده. كندير لهم بحال هكا. المهم اللي عنده دجاجه غيديرها كامله، يعني غيطيب غيشرملها بهاد الدغميره. انا ما عنديش دجاجه كامله، عندي فخيضات ديال الدجاج بحال هكذا، هما اللي غنشرمل هنايا. هكذا ونحطوهم في الثلاجه ونخليهم حتى العشيه. ديك الساعه غنردهم يبداو يطيبوا، غنبدا نرد المقله حتى هي نبدا نطيب في التريد. وبقاو معايا حتى تكملوا الفيديو كامل. مشوق، ويعني غادي تستافدوا شحال من حاجه. دابا غادي نحطهم كيلو هكا ونحطوه في الثلاجه ونغطيه بلاستيك غذائي ونحطوه في الثلاجه حتى العشيه ان شاء الله. الزيت غنخليها حتى باش تطيب، عاد غنديرها. انا دابا رجعت معكم نبداو نطيبوا ان شاء الله. اصلا بديت انا كنطيب، خرجتو من الثلاجه التريد العجينه اللي عجنت حيت طلقات، يعني العشيه دابا هذه بديت كنطيب حيت انا عندي المقله صغيره مشيتهم غير صغيورين، يعني درت هاد الكريكبات غير صغار ديال العجينه بديتهم بحال هكا. صافي قلبت المقله وانا كنطيب فوقها دابا بحال هكا. كنورق هذه فوق البوطاجي، كنورقها صافي كندير وحده فوق وحده فوق وحده حتى تيطيبوا ليا. الكوكوط هاني رديتها حتى هي طيب. غندير الزيت، كاسة الزيت، غندير الدجاج اللي مشرملين، غنخوي هاد الدغميره نيت اللي كانت. غنخليها دابا غنخلي الكوكوط دابا تشحر على حساب دوك الدجاج دوك الفخيضات تشحروا مزيان. عاد غنوش عليه البصله. صافي دابا من بعد ما كملت التريد ها هو ساليتو، شفتو كي كيجي زوين. دابا غادي نخليه حتى نقردو ياك. دابا صافي هذا الدجاج تقلى مزيان، شرب ديك الدغميره كلها. هانتوما كيجي كيتقلى ديك الزويته وديك الدغميره ديك العطريه. صافي دابا غندير البصله، ندير البصله بحال هكا. 3 البصلات كبار هما اللي قربتهم هكا طرونش كبار. صافي غنخليها واحد شويه غير تهبى وغنزيد عليها الماء حتى نغطيها. غنزيد نقياس الماء اللي بغا يغطي ليا الدجاج ويغطي ليا البصله، يعني المهم الكميه اللي نعرف غتسقي ليا التريد، غتسقي ليا التريد كامل. سميتو العدس ها هي عندي زلافه طيب ليا الدجاج غنهزو وغندير ديك المرقه اللي بغات تبقى ديال الدجاج هي باش نخوي العدس غيطيب. عندي زلافه العدس يعني فازك. انا اصلا كنفزك كيلو ولا وكنديرو في الفريغو وقت ما بغيتو كنلقاه موجود، يعني كنهزو قياس اللي بغيت. الحلبه هي اللي فزكت هكا في الماء حتى هي غنطيبها. ملي يطيب ليا الدجاج هاد المرقه هادي. يلا دابا غنقطع حتى شويه عاوتاني. دابا من بعد الدجاج ما طاب غنحيدو نهزو نحطو في شي زلافه ولا الثانيه.
طاب دابا الدجاج. حيت غندخلو للفران من بين سكي، غندخلو انا للفران كيجي زوين بحال هكدا. اللي دار الدجاجه راه غيهزها حتى هي كامله ونقلبها. دابا غندير هذيك الزلافات العدس، وغنزيد القياس ديال الماء اللي خاص باقي باش يسقي ليا هذاك التريد. بسم الله. صافي دابا هكا غنسد على الكركوت غلا العدس يطيب وصافي. الحلبه حتى هي اللي فزكت قبيله ها هي، غنزيد فيها واحد جوج مغارف ديال هاد المرقه هادي نقطه، وغنردها فوق البوطه غطيب، حيت ما بغيتش ندير انا في وسط الكركوت حيت دراني فيا كلشي في الماء. صافي دابا بحال هكا غنسد عليه. دابا التريد ديالنا وجد. دابا هاد التريد ديالي انا وجد صافي طاب. شفتو كي تيجي موارق. اللي عنده المقله كبيره غيدير هادو كبار. غنلويه بحال هكا وغادي نقص باش نخليه سميتو من بين سكي نلقاه موجود. كتلوي كل جوج هكا بوحدهم، كتقصي بحال هكذا. صافي دابا ها هو وجد التريد، طابت المرقه. غندير دابا غير دوك الفواكه المشفه اللي غنزوق به، البرقوق، المشماش، بحال هكا كيجي مورق وفتفات، كيجي مفروق على بعضياتو بحال هكذا. دابا غنبقى هكا حتى نكمل التريد ديالي كامل. فزقت الشريحه والمشماش والبرقوق، فزقتهم قبيله ملي بديت التريد. بدل ما نبقى نسلق كل حاجه بوحدها غنديرهم في الكسكاس الكوكوط غيفوروا ليا، وفي نفس الوقت ما نضيعش الوقت في طياب كل حاجه. غنسلقها بوحدها، كل حاجه نديرها ساليتها بوحدها بحال هكذا بحال هكذا. صافي غندير المشماش هكا هو كلهم غيطيبوا طياب واحد هكا. غندير واحد المعلقه سنيده صافي. وغنديرو في الصفاره الكوكوط مع حد العدس كيطيب. هاد سميتو المشماش والبرقوق وهذا غيطيبوا حتى هما. الدجاج حتى هو راه طاب، يعني غندهنوه بسمينه، غندخلو حتى هو الفران يتحمر شويه. التريد غنكملو هكا في الطكراد، وديك الساعه غنرجعو نسقيوه. دابا صافي كملت التريد، بقى ليا غير نسقيه. يلاه كنا صايمين ما فطرنا الله يقبل. دابا غنتسناو واحد شويه على ما تكون الفتاش. دوك الفاتيه اللي كنحطو حنا دائما كنوجدوها، غنشربو كويستاتاي بين ما يضرهم شويه ونوض نسقي لهم ماء التريد ان شاء الله يا ربي. غنوريكم الطريقه اللي كنديرو. كنحط بحال هكا، كنخلط كلشي، كنبدا نعطي كل واحد زلافته، كل واحد جبانيه. يعني راه تقريبا كاع المدن كيديروها، والاكثريه مرات كيديروا هاد الطريقه دائما بحال هكذا. كاع الفاكهه كلها اللي عندك كتخلطيها، كتعطيه الدراري كيحسوا بفرحه زوينه. وكاع ملي كنا صغار نيت هكا كانوا تيديروا دائما، كيخلطوا لنا كلشي وكيعطيو لنا.
كانوا كيخلطوها هما في القصرية أو في الطبق كبير، يعني كانت الصراحة كتكون حاجة زوينة. هادو بلا ما نخلطهمش غيكونوا سميتو كنديرو بحال هكدا بحال هكا. حقيقة التقاليد اللي كانوا زوينين، رغم دابا كاع الناس كاع كل واحد تشتم مع راسو وهذا، فغيرنا هادوك التقاليد كلهم. صافي كنديرو بحال هكا، وكل واحد اللي عنده شي نصيب كياخدو هكا الجنيفة ويجلس دراري كتاتاي، كنجلسو مقصرين عليهم نضحكو نجمعو كيدوزو الأجواء زوينين. مع دابا ما مشاوش الناس عند الناس، حيت ممشيناش لا عند العائلة لا عند شي حد، حيت هاد المرض اللي كاين وكل واحد تحبس في مدينتو. اللهم نديرو حنا نحتفلو مع وليداتنا ومع عائلتنا، يعني العائلة المصغرة بركة. يلا دابا واحد شوية وغنسقي التريد ان شاء الله. صافي دابا راه كلشي وجد، غنسقي دابا التريد ديالي ان شاء الله. ها هو بديت زوقت بعدا هادوك الفواكه الجافه، وريتكم الطريقه اللي درتهم، فورتهم في الكوكوت، يعني كيجيو ساهلين، كلشي كيطيب في مره، العدس كيطيب وحتى هما كيتفوروا بلا ما نبقى كل حاجه نسلقها بوحدها. صافي يعني هذه الشريحه ما درتش لها شي حاجه، هو اللي درت لها غير بحال هكا في الجنجله الابيض بحال هكذا. هكا فنيتها في الجنجله الابيض، وقبضت سميتو الكركاع قسمتو على جوج بحال هكذا، وحليت البرقوقه غير شقيت هكا بالموس، حيدت العلفه، بلاصه العلفه درت طريف تاع هاد تاع الكركاع، وتا هو درت تا البرقوق تا هو درت ليه الجنجلين بحال هكا. المهم هي كتغير وزواق وصافي. اللي بغى يدير سميتو الكيوي، اللي بغى يدير اي فاكهه جافه ممكن يديرها بحال هكذا. المشماش تا هو درت ليه نفس الطريقه، قسمت الكركاع على جوج بحال هكا. اصلا هي كتكون محلوله، خشيتها هكا صافي وحطيتو، يعني ما درت فيه لا جنجله لا والو، صافي بحال هكا. يعني كملتو. سلقت البيض، يعني اللي عنده البيض السمان راه غيديرو غيزوق به، انا ما موجودش عندي دابا. سلقت جوج بيضات، قربتهم هكا دوار ديال التريد، دابا غنجيب الطبسيل اللي بغيت ندير فيه التريد اللي بغيت نسكي. قبضت الدجاج دهنتو بالسمن وشعلت الفران ودخلتو تحمر، حمرتو. واللي جديد في الامر هو قبضت التريد ملي قصيتو هكا، درتو في اللاطه، ملي قصيتو هكا درتو في اللاطه ودخلتو للفران، بدل من كيف نديرو كنفوروه. فملي دقتو عند واحد صاحبتي بحال هكا تدخلو للفران كيطلع حسن. ملي درتيه في القدره فورته. المهم انا كيعجبني هكا، عجبني هكا الطريقه حسن، ما كيتعجن ما والو، بالعكس كيبقى هكا مورق. دابا غنسقي بحال هكذا. تنفزقو كامل هاد الطبقه الاولى ونعاود نزيد ثاني التريد. صافي دابا غنحط هذه هي الفخيدات بحال هكذا بحال هكذا. ديك الساعه الزواق راه غيزوق كل واحد كيفاه.
وحتى اللي دار الدجاجه راه غيدخلها حتى هي حمرا بحال هكاك وغيديرها في الوسط كتجي زوينه. صافي ها هو الطبق ديالنا كملناه سكيت. دابا غنبداو ناكلو ان شاء الله يا ربي. يلا بالصحه والراحه. كنتمنى يعجبكم هذا المنظر، هذا الزواق اللي درت ليه، ويعني راه شي مكونات كلهم غتقدروا غتشريوهم بثمن رخيص، يعني ماشي غالي.